وكذلك شيعتنا فازوا وسعدوا في الدنيا والآخرة ورب الكعبة التماس يا الله يا رحمن يا رحيم يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام لي خمسة أطفي بها حرب الوباء الآدنى المصطفى والمرتضى وبناهما والفاطمة من بعدهم من نسلهم قد جاءني من فضلهم العابد والباكر والصادق والكاظم ثم رضا ثم ذكي ثم نبي ثم إمام الأسد ثم إمام القوم بالحق اللهم صل على محمد وآل محمد اللهم صل وسلم على صاحب الدعوة النبوية والصولة الحيدرية والعصمة الفاطمية والعلم الحسنية والشجاعة الحسينية والعباسية والصبر السجادية والمعاصر الباقرية والآثار الجعفرية والعلوم الكاظمية والحجج الرضوية والجود التقوية والنقاوة النقوية والهيبة العسكرية والغيبة الإلهية القائمة اللهم صل على محمد وآل محمد دعاء حجت واسطے احترام کرو اللهم كن لوليك حجت ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة من ساعات الليل والنهار وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرزقك وتمتعه فيها دليلا وارزقنا زيارة الحسين عليه السلام وحج بيتك الحرام وارزقنا بين يدي القائم آل محمد عليه الصلاة والسلام الہی دیکھ کے محمد والے محمد دیکھ کے چرد معصومین پہ اکے حدیث پاک میرا اللہ جملہ مجاورین دارے خرچ اخراجات میرا اللہ بارگاہ عزت منظور دے مقبول فرما الہی جملہ مریضان کو شفا کاملہ عطا فرما بے روزگارہ دے رزق دا سبب فرما بے اولادہ کو اولاد نبینا عطا فرما الہی دیکھ کے محمد والے محمد بے اکے چہر معصومین علیہ السلام حاضرین دے جملہ حاجات شرعیہ پورے فرما الہی وارث زمانہ حضرت حجت علیہ السلام نجم ظہور فرما ربنا الرحمن الرحیم السلام علیکم وعلیکم السلام یا علی مدد جشن دا باقاعدہ آغاز پکرے نے ہن ذاکر الغیر جناب زوار غلام سر علی رضا شاہ آپ داؤد خیر انہوں تو بعد ذاکر الغیر ملک امیر حسین جعفری صاحب اور انہوں تو بعد ذاکر الغیر جناب قاضی وسیم احمد آپ ملتان دس دعا اللہم صلی اللہ محمد